وايد يمدحون شغلها آية، يعني على طول من المطار يت العيادة على طول. اللي تبي تسوي filler، اللي بيسوي filler وبوتوكس للشباب وبنات، تيون عند منو؟ آية وقطع بس. هلا آية، شلونك؟ ابيك الانقاذ انتي. شوفي شو مسوين بوجهي. وايد يمدحونك ووايد يمدحون شغلك، ال filler والبوتوكس، يعني دكتورة المشاهير. يعني اليوم ابيك تغيريني، يعني حتى بروح الكاس الخليج مفتشل من وجهي، اروح يشوفون وجهي حواجب واحدة نازله واحدة صاعده فوق. اليوم نجدد لك كل شيء، نسوي لك كل شيء حلو، تدلل، نورتنا. يا بعد قلبي والله. سألتوني المواد اللي قاعد استخدمها حق ال filler مرخصة، طبعا مرخصة من وزارة الصحة العراقية، هني موادها امان. وكم تثبت يعني ال filler؟ 6 اشهر ولا سنة حسب طبيعة. على حسب البشرة ونوعية البشرة. أكيد. للرجال والنساء طبعا. من تبلش ال filler من اعمار فوق الكم؟ من 18 وفوق. مهم.